الا طلع لك هذا الفيديو عرف راسك اكبر مزهار، ضروري تفرج فيه الا كنتي باغي تدخل الماتشات ديال المنتخب المغربي في Coupe d'Afrique، الا كنتي باغي تاخذ تيكيات. اسمع مزيان، حيت الا ما تفرجتيش في هذا الفيديو التيكيات غيطيروا عليك. تبع وسير الهوته قبل ما تندم وتدخل في marché noir. واصلا ال marché noir غيحاولوا ييفيتيوه la CAF، حيت غيولي داكشي بالسميه والكنيه، خصك داكشي يكون ديالك باش تقدر تدخل ال terrain، غيكون داكشي منظم. ضروري تفرج، طريقه سهله. راه تلاحوا، ماشي تلاحوا التيكيات، mais تلاحت واحد في ال site انك خاصك تكتب السمية بحال تقيد بحال واحد القرعه، ياك؟ القرعة غيشاركوا فيها الملايين، باش تعزل خاصك تكون من الاوائل، donc ما تعطلش. ها هو غتدخل هذا ال site، غتكتب السمية ديالك والكنيه، ال mail ديالك الحقيقي باش يوصلك ال mail. في ال mail غيوصلك فاش غيتلاحوا التيكيات، باش مع يتلاحوا التيكيات غتدخل انت غتزرب عليهم. طريقه سهله، وقول انا ما واقفش معاك، والا عتقتك اصاحبي امونا اصاحبي. بقى لينا والو 300 الف. زرب على راسك الا بغيتي تدخل تفرج في المنتخب المغربي في Coupe d'Afrique، زرب على راسك حيت التيكيات غيطيروا. تخيل معايا ماتش ديال النيجر والتيكيات طاروا، imagine la Coupe d'Afrique. donc دخل تبع المراحل اللي قلت لك، وال ticket غيوصلك حتى ال mail. في ال mail غيصيفطوا لك الكاف باللي راه التيكيات تلاحوا، غتورك على ال lien اللي غيوصلك le 25 سبتمبر. قيد هاد la date، le 25 سبتمبر شتنبر، غتوصلك في ال mail غيوصلك واحد ال lien فين غيقول لك راه سيدي راه تلاحوا التيكيات، غتدخل غتخلص التيكيات، صافي سهل الفيلم. ازرب على راسك. السلام عليكم.